الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وسيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهادين المهديين والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجد سعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. متفق عليه. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم. إنه تعالى جواد قديم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. خصوصا الخليفة الأولى الموصوف بالصدق سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الخليفة الثانية الموصوف بالفاروق سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى الخليفة الثالثة الموصوف بالذكرين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى الخليفة الرابعة الموصوف بأسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم، وعلى سيدي الشباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى الستة البقية وعلى الصحابة كلهم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم
تذكرون ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون